الشرك والردى، ومن عمل الشيطان والجبت والنصب، وأدخلنا في خير دين يحبه ويرضاه دين الحق، فالحمد للرب. جاءنا في الخبر أن رجل مر على كومة من التراب فقال لو في نفسه لو أن الله سبحانه وتعالى رزقني مثل هذا التراب طعاما لأطعمته للفقراء والمساكين. فأوحى الله إلى نبي زمانه أن الله سبحانه وتعالى قبل منك صدقتك. مما علمنا إياه الحبيب صلى الله عليه وسلم واستفدناه منه فائدة تقربنا إلى الله سبحانه وتعالى، علم النية الصالحة، فقه النوايا، وإن صح نسميه فن النيات الصالحة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: نية المؤمن خير من عمله، أي أن المؤمن يستطيع بنيته أن يتوصل إلى ما لا يمكن أن يتوصل إليه بعمله. وهناك فوائد مهمة جدا يستفيدها الإنسان من كلام هذا الحبيب عليه الصلاة والسلام. الأول أنه يمكنه أن ينوي أشياء كثيرة هو غير قادر عليها. يعني الفقير اليوم يستطيع أن ينوي أن يتصدق إذا كان معه مال، يستطيع أن ينوي أن يدافع عن الإسلام، أن يعلم الناس. لكن إذا صدقت هذه النية مع الله سبحانه وتعالى، قالوا: ما علامة الصدق؟ مثلا أنا قلت لو عندي مليار لتصدقت به أو تصدقت بنصف المليار، وما معي إلا 1000 ريال، ولكن لا أتصدق من 1000 ريال ولا بريال واحد، فأنا شحيح. فشحي بهذا علامة على أن النفس متعلقة بالمال، حتى لو كثر بعد ذلك لن يتصدق. وهذا أمر بين العبد وبين الله سبحانه وتعالى، لكن هذه علامة الإنسان يعرف بها صدقه مع ربه سبحانه وتعالى في علاه. يمكن أن أقرأ صفحة من القرآن وبجانبي واحد يقرأ صفحة من القرآن، ويمكن أن أكون أكثر منه ثواب بكثير. كيف؟ تعدد النوايا. هذا قرأ القرآن بغرض التلاوة، وأنا لما جئت أقرأ القرآن نويت في قراءتي أن أتلو القرآن لأذكر به نفسي، نويت كذلك أن أذكر به من يسمع، نويت به كذلك الشفاء، لأن الله تعالى جعل في القرآن شفاء، فنويت به أن أستشفي به، أن ينور الله بالقرآن قلبي ويشرح بالقرآن صدري. وهذا كله مما ورد أن القرآن يشرح الله به الصدر وينور به القلب. نويت ونويت ونويت، كل هذه النوايا إلى حد كم؟ إلى ما لا نهاية. والله سبحانه وتعالى واسع حكيم، يعطي جل جلاله وتعالى في عظمته. وهنا تفاوت الناس في الدرجات. النية تحول العادة إلى عبادة، فالإنسان كما يقول سيدنا أبو موسى الأشعري لما سألوه عن قيامه قال: إني أنام من الليل وأقوم أرجو في نومي ما أرجو في قيامي. هذا الفقه الذي فقهه الصحابة من رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني ينام ولكنه ينوي في نومه هذا، ينوي أنه يريد ذلك تقوي على طاعة الله، إعطاء جسده حقه، إن لنفسك عليك حقا، فهو يطيع أمر الله في أن يعطي الجسد حقه. كل هذه نوايا تجعل النوم عبادة. الأكل، إذا الإنسان أكل بغرض التقوي على طاعة الله، أكل جبرا لخاطر زوجته التي طبخت له الطعام، جبرا لخاطر المضيف الذي ضيفه، وكذا وكذا وكذا. يمكن أن ينوي عدة نوايا. كل واحد منا يصبح كل يوم إلى عمله، إلى وظيفته. ماذا يعزم الإنسان في وظيفته عندما يذهب؟ الناس تمشي مع سيل الحياة،
لكن المسلم المؤمن يجعل من ذهابه للعمل نوع من العبادة الراقية، ينوي أنه في خروجه من البيت أنه سيسلم على المسلمين الذين في الطريق، ينوي أنه في عمله يعف نفسه ويستر أهله، ينوي بذلك أن يقوي بلده ووطنه وأن يعين على نهضة بلده وعلى نهضة الإسلام، ويمكن أن يعدد من النوايا كثير. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم أخبرنا أن كما علمنا أن النية الصالحة تحول العادة إلى عبادة، يمكن أن تحول العبادة إلى عادة أو تحول العبادة إلى ما لا قيمة له، كما في الحديث: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. من كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. من القصص العجيبة أن رجلا أيام النبي صلى الله عليه وسلم دخل الجنة ولم يصلي لله ركعة واحدة. كيف هذا؟ هذا الرجل اسمه الأصيرم، جاء إلى المدينة فسأل عن سعد بن معاذ فقالوا له أنه في أحد، وسأل عن أهله قالوا له أنهم في أحد، فطاب له الإسلام فأسلم وذهب إلى أحد ومعه رمحه، فدخل وسط المعركة حتى أن المسلمين قالوا: ماذا تريد؟ قال: أقاتل معكم. قالوا: حمية أو أنك أسلمت؟ قال: بل اطمأن قلبي بالإسلام. فقاتل حتى قتل، وقبل أن يموت قال لهم: إن أموالي لمحمد يفعل بها ما يشاء، ومات. فلما أخبروا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنه دخل الجنة. لذلك قالوا أنه ما صلى لله ولا صلاة، لكن النية الصالحة. والغريب كذلك من أثر هذه النية أن هذه الأموال الأرض المزرعة التي كانت معه وقال أنها لمحمد لا تزال إلى يومنا هذا موجودة في المدينة المنورة، ولا زالت تثمر النخل، أرض تنسب إلى هذا الصحابي الذي ما عرف من الإسلام إلا النية الصالحة وإقباله على الله سبحانه وتعالى. جاء في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم أن الملك تبع لما جاء من اليمن ودخل إلى يثرب التي صارت بعد ذلك المدينة، جاء إلى يثرب فقال له اليهود أن هذه الأرض هي التي يهاجر إليها خاتم النبيين، فبنى ذلك الملك بيت وقال: هذا البيت أريده أن يكون لهذا النبي. ومرت أكثر من 100 سنة، فلما جاء رسول الله المدينة وأراد كل أهل المدينة أن يسكن رسول الله عندهم قال: دعوا الناقة فإنها مأمورة. فمشت الناقة حتى جاءت إلى عند دار أبي أيوب الأنصاري. هذا البيت هو البيت الذي بناه ذلك الملك قبل أكثر من 100 سنة، ونوى أن هذا البيت يكون منزلا لخاتم النبيين وهو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إذا توجه الإنسان بنية إلى شيء وقصد شيئا بهمة وبنية صالحة ربطها مع الله، حقق الله سبحانه وتعالى له هذه النية. تزوج الرجل ونوى بزواجه أن يكرمه الله بأولاد يحفظون القرآن ويكونوا صالحين، يحقق الله سبحانه وتعالى له هذه النية بكرمه سبحانه وتعالى. من لطائف النيات كذلك التي تعلمناها من رسول الله أن الإنسان يمكن أن يربط نيته بمن هو أفقه منه أو من هو أعرف منه بالله وأكثر تفننا في النيات. من أين أخذنا ذلك؟ سيدنا علي بن أبي طالب لما جاء إلى الحج وكان رسول الله عليه الصلاة والسلام قد سبق من المدينة إلى الحج، والإمام علي جاء من اليمن إلى الحج، فلما وصل قال له صلى الله عليه وسلم: بما أهللت يا علي؟ قال: يا رسول الله إني قلت أهللت بما أهل به رسول الله. يعني هو ما يدري النبي أحرم تمتعا أو قرانا أو إفرادا، ما يدري،
لكن قال قلت أهللت يعني أحرمت على نية رسول الله، فأقره رسول الله على ذلك وقال له أبقي على هديك، فجعله مفردا مثله كما هو في الرواية. فمن هنا قال العلماء والصالحون الإنسان ينوي النيات الصالحة ثم يربط نيته بنية رسول الله. فهنا نأخذ سرا من أعمق أسرار الاتباع للنبي صلى الله عليه وسلم، ومن أعز حقائق الاتباع للنبي صلى الله عليه وسلم في أن نربط نياتنا بنياته. دائما نحن نتكلم عن اتباع رسول الله في أعماله، هنا نتكلم عن اتباع رسول الله في نياته، وهي من أسرار أنوار قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. عليك سلام الله ما حرك الحدا قلوبا إلى مغناك بالشوق والحب، وصلى عليك الله دابا وسرمدا وسلم يا مختار والآن والصحب.